وبشحال دخلوا هما هاد الغنم هذا؟ ما عارفينش، كنسولكم. لا، ما سمعنا كيقولوا 600 درهم. نحل لكم هذا المشكل هذا اللي كتهضروا عليه، على الحولي ديال 600 درهم برا وغيغلى هنا عندنا. وبشحال دخلوا هما هاد الغنم هذا؟ ما عارفينش، كنسولكم. لا، ما سمعنا كيقولوا 600 درهم. نحل لكم هادو البرلمان، هادو اللي كيضربوا 6 جلالب 7 جلالب، هما اللي عندهم فيرما وعندهم الحولي هنا في المغرب كاملين. اللي شادين هاد اللعيبات في الحكومة كلهم عندهم فيرمات، كيتسناو هاد وجيبه باش يدقوا المواطن البرا. لا يعقل غيخليوك تدخل الحولي ديال اوروبا، اسبانيا مع فرنسا ولا ما عرفتش من البلاد، غتدخلوا بهذا الثمن وغيزيدوا عليك، يزيدوا عليك شوية ديال المصاريف، الديوانه، باطو، شي لعيبات، باش يبقى الحولي رخيص، باش تنافس لهم الحولي ديالهم هما اللي عام هما كيألفوا فيه باش يدقوا المواطن، باش يضربوا الصرف. راه لا يعقل، ضروري غيغليو عليك الباطو، غيغليو عليك الديوانه، بزاف ديال اللعيبات، غيزيدوا المصاريف، يزيدوا المصاريف، يزيدوا المصاريف. بنادم اللي مدخل الحولي باش ينافسهم غيبقاو يزيدوا على بوه المصاريف، يزيدوا عليه، تيوصلوه تا هو هذيك 4000 3500 درهم الحولي قريب ديالهم. باش بنادم فاش غيمشي للرحبه، داك الفرق ديال 500 درهم لما ناخذ الحولي السردي هذا ما معروفش منين جاي، ما عرفت كيدير اللحمو. هادو هما البلانات اللي كيديروا. راه لا يعقل غيجيبوك الحولي وغيديروا التسهيلات في الديوانه وهذا باش يخليو الحولي رخيص للمواطنين بهذيك 1000 ولا 1500 درهم. راه ما غيديروهاش، راه الحولي ديالهم ما غيبقى هنا، ما كاينش غيدي لهم، غيبقى غيبيعوها للجزاره. هذا هو ال plan باختصار. خوتي، بارطاجيو هذا الفيديو، واللي ما مابونيش تابونا فضلا ليس امر. خوتي، تحياتي لكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد.